السلام عليكم، مساء النور، مساء الخير، مساء الورد، مساء الياسمين. اش اخباركم؟ كلشي بخير، صحة لاباس، ديما الجديد مع سعاد. اليوم جبت لكم des parfums testeurs. انا مولفه تنبيعهم وبعتهم شحال من مرة، وتنبيعهم في فيسبوك، تنبيعهم بالانستغرام. اليوم قلت ندير لكم فيديو حيت قرب راس العام، سنة جديدة، الله يدخلها علينا وعليكم بالصحة والسلامة والتيسير، وباش ما تمنيتو كاع اللي بغى شي حاجة الله يحققها ليه ان شاء الله في هذه النهاية ديال 2022 و 2023، والعمر كله يكون بخير وعلى خير، والله يسخر لنا ويسر لنا جميعا يا ربي، ليا وليكم ولكاع الناس اللي تي يشوفوا هذا الفيديو هذا، وكاع اللي ما تيشوفوه الله يسهل ليه، الله يسهل لكم كلكم جميعا، والله يرحم الاموات ديالنا يا ربي، يرحم والدينا واللي باقيين حيين والديه الله يخليهم ليه، والله يسخر ليه في وليداتو، والله يسهل عليكم جميعا. انتم راه جبت لكم روايح des testeurs originaux، شي حاجة راه مجربينها الناس ومعاودين ومعاودين طلبوني، قالوا لي عافاك ديري لنا فيديو باش نشوفوا الروايح اللي عندك. راه صيفطهم شي صحابات ديالي مولفين تيشريو عندي، des amis، وصيفطهم les amis ديالي، صيفطهم les amis ديالهم، وراه جاوني des commandes. ودابا ها هما، اللي بغات شي حاجة تسكريني ليا ونصيفط لها الريحة حتى توصل بها. غير هاد les parfums هادو راه ما عندهمش l'emballage، راه المهم الناس الكليانات ديالي اللي عارفين راه عارفين ما فيهمش l'emballage، راه ما فيهم لا كارطونه لا حتى شي حاجة، ولكن هاد ال testeur نقطة وحده تتبقى لاصقه في le corps وتتبقى لاصقه في الحوايج، راه الناس مجربينهم ومعاودين ومعاودين ومعاودين. واللي شاف هاد la vidéo يبارطاجيه، والله يجازيكم بخير. كثروا لي les commentaires وديروا les likes و بارطاجيو مع صحابكم وصحاباتكم، مع الاصدقاء ديالكم، مع العائلة ديالكم، والله يسخر الجميع. واللي حط يديه ودار like ودار commentaire الله يسخر ليه اللي في قلبه، اللي يتمنى الله يسهل عليه في داكشي اللي في خاطرو، داكشي اللي بينه وبين الله، وراه القلوب علم بها الله، والله يسخر الجميع. اللي بغى ولاد، اللي بغى حج، اللي بغى عمره، اللي بغى دار، اللي بغى فلوس، اللي بغى خدمة، اللي بغى تيسير، الله يسر الجميع. وغادي نخليكم مع هاد les parfums، واللي عجبتها شي حاجة تسكرينيها وتصيفطها ليا في الواتساب، هذا هو الرقم ديال الواتساب ديالي. ومرحبا و6000 مرحبا. وراه اثمنه كاين ثمن زوين، المهم هو تزاد على داك العام، حيت راكم عرفتوا كلشي غلا وكلشي زاد فيه، والله يسخر والله يسر الجميع. يا الله مرحبا و6000 مرحبا. نخليكم تشوفوا les photos، واللي بغات شي حاجة مرحبا و6000 مرحبا. سلمت قلبي يا ربي لتغسله، رفعته لك من خوفي فأنت له، تعبت مني فكم أسرفت أتعبه، وعدت نحوك منهوكا لتحمله، الذنب يثقله والعشق يحرقه، فأين أمضي وحولي الوزر والوله، يا رب خذوا إلي الآن إن به شوقا يرتل في حزن تبت له، فكل نبضة حب في ناظرة إليك ترجوك في شوق لتقبله، رفعته لك قلبا ملؤه أمل يهفو لترضي أشواقي وتنزله، بحثت في ليل قلبي عن سناء هدى، فلم أجد غير بدر ظل منزله، ورحت مستقبسا نور السماء سنا، حتى أوزعه شمعا وأشعله، يا رب تعلم ما. قلبي وخفقته، فإن غفرت فما أحلى وأجمله. السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. سلمت قلبي يا ربي لتغسله، رفعته لك من خوفي فأنت له. تعبت مني فكم أسرفت أتعبه، وعدت نحوك منهوكا لتحمله. الذنب يثقله والعشق يحرقه، فأين أمضي وحولي الوزر والوله. يا رب خذوا إلي الآن إن به شوقا يرتل في حزن تبتله، فكل نبضة حب في ناظرة إليك ترجوك في شوق لتقبله. رفعته لك قلبا ملؤه أمل يهفو لترضي أشواقي وتنزله. بحثت في ليل قلبي عن سناء هدى، فلم أجد غير بدر ظل منزله. ورحت مستقبسا نور السماء سنا، حتى أوزعه شمعا وأشعله. يا رب تعلم ما قلبي وخفقته، فإن غفرت فما أحلى وأجمله. السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. سلمت قلبي يا ربي لتغسله، رفعته لك من خوفي فأنت له. تعبت مني فكم أسرفت أتعبه، وعدت نحوك منهوكا لتحمله. الذنب يثقله والعشق يحرقه، فأين أمضي وحولي الوزر والوله.